سمحوا الخسرة ما عرفت وقع شي باغ ولا ما عرفت داكشي. المهم قلت لكم السبينينغ كوم il existe aujourd'hui في المغرب ما كانش. كانت الناس عندهم واحد لا ريتيسونس. ما كان الناس بزاف اللي كنا كنهضروا معاهم في ليبوك فاش بدينا كندخلوا لي لور ولا تريس وهذا، ما كانش كتفهموا القضيه ديال تلونسي ان لور ديال 12 14 15 غرام وتقد تخرج له واحد لا ديستونس كافيه زعما باش توصل للمصايد اللي باغي. دونك الثقافه ديال سميتو ديال السبينينغ مودرن كانت قليله بزاف. ايوا مع الدخول ديال سميتو لي مولاي هشام مرحبا، مع دخلوا لي الماتيريال الجديد سادير الناس بداو كيتعرفوا على لاطريس، واخا كانت واحد لا ريتيسونس كبيره في الاول. ما كانش الناس كيتقبلوا بان داك الخيط رقيق هكاك سي ان فيل كيبان بحال الخيط ديال الخياطه ما غادي يقد يغيزيستي لواحد لا بريسيون ديال شي حوت غليظ ولا شي حاجه. دونك كانوا الدراري زعما بزاف اللي ساعدوا في الانتشار ديال الثقافه هذه ديال السبينينغ مودرن. سي حسن منهم تبارك الله على خويا منير، منهم سي عبد اللطيف ازريدو، هذه زكريا كريم، عبد الاله الزواق، زعما دراري اللي ساهموا بان هاد لا كولتور ديال السبينينغ ا ليتا مودرن اللي عليه دابا تنتشر. دونك انا فاش كنت مشيت للخارج بيان سور مشيت مع هذيك ليدي ديال لي شوز اللي كنت كنستعمل في المغرب قبل ما نمشي للخارج. سيتي البولدو، سيتي الطوبي، سيتي زعما دلتا، داك الراغلو. كنت درت دي تيست اللي كانوا زعما عطاو نتائج مجهده بسميتو بالمابس اللي كيصيدوا بها لا تربيت. كنت كنصيد بها انا الدرعي في السطوحه ديال السطح الخضر اللي كيعرف هاد المصايد هادو. دونك كانوا كتعطي نتائج زوينه. حنا مشينا بهاد لي زيدي هادو، بهاد هاد لو ستيل دو باش باش مشيت انا للخارج. ايوا فاش وصلنا لهنا تعرفنا على دراري، تعرفنا على دي كونتاكت، خرجنا للخارج، سافرنا عاوتاني لازي، سافرنا هادي والحمد لله زعما كشفنا شي حوايج. وفيو كو المغرب كان واحد لو تيران فيرج، قلنا زعما علاش ما نجيبوش هذاك النيفو اللي وصل ليه زعما لي بيشور انترناسيونو نحطوه في المغرب، زعما لي نوفيل تكنيك وهذا. باسكو فرانشمون كانت البيلوتا كان لونسي وكان بيان سور سبينينغ بداك المفهوم ديال سبينينغ ديال ليبوك بولدو هذا. ما كنقولش بلي هاد لي تكنيك هادو يسون با افيكاس، ولكن لقيناهم وبقينا فيهم. ما كانش واحد الاجتهاد ولا شي حاجه زعما. دونك هي هذيك دخلنا لا تريس، دخلنا لي لوغ ان بو تكنيك بحال دي نوفيل مارك دي. كانت رابالا هي اللي كانت ا ليبوك، دونك كانت شاده السوق. اي دونك فاش باقي كنعقل كنت كنمشي مع الدراري ديال الحومه وكنمشيو بزاف الميرلفت اللي كنعتبرها انا لحد الان هي لا ميك ديال الدرعي. ايوا كانوا النتائج داكشي زعما خيالي، داكشي اللي كنا كنديروه على ليبوك سي اكسترا اوردينير. كاين شدينا الوحوش تماك، شدينا دي كونتيتي خياليين. مشاو لنا دي فيش زعما في ديتاي انكرويابل. ايوا وسميتو المهم هادشي بدا كيتعرف بشويه مع فيسبوك وهذا. واحد النهار كان السي عبد اللطيف ازريدو اللي عقل على هادشي هذا، الا كان معانا ما عرفتش واش جا ولا لا، راه غيعقل على هادشي هذا. عيطت ليه قلت ليه كان كيبوبلي التصاور ديال البلاك باس، وانا كنت هنايا كانت لا بيريود كروز ديال الخدمه هذا. عيط سميتو صيفط لها ميساج قلت ليه واش كاين واش موجود البلاك باس زعما بداك الجهد اللي كتبوبلي بيه انت التصاور. قال لي موجود خصك تجي. قلت ليه هي اللي ما تعاودش. لا سيمين دابخي كنت عنده، وصلت عنده مع 4 الصباح.
هذا كان لو بوين دو ديبار ديال سميتو ديال الانتشار ديال السبينينغ بالمفهوم اللي كنعرفوه دابا في المغرب. سادير سبينينغ مودرن بلي كان قصار، بلي كان ليجير، بسميتو بلا تريس، بلي موليني صغار، بلي نوفيل، بلي لور جابوني اكسيتيرا. دونك جي اتيري عند ازريدو عبد اللطيف لا سيمين دابخي مع 4:30 الصباح. ايوا سيدي وصلنا 4 الصباح. كان عبد اللطيف ازريدو باقي كنعقل، كان السي محمد البحر، وكان الحاج شعيب، وكان نسيب ديال ازريدو. هادو هما الربعه الاولين زعما اللي صيدت معاهم في المغرب، اللي زعما استمروا في داك هذا لا بروباغاسيون ديال السبينينغ كي كنعرفوه دابا. ايوا ودرنا واحد الرحله زعما مخيره. مشينا صيدنا على البلاك باس، مشينا ديتهم المصايد ديال الدرعي في النواحي ديال ميرلافت. ايوا كانت قصاره مخيره. ومن تماك عاوتاني جاو دي خرجات اخرين، عاود درناهم اونصومبل، تعرفنا على دراري اخرين. وبدا البشر كيكتر وكيهتم بهاد لا تكنيك هادي، حتى ولا واحد الطلب زعما ديال كانت واحد لا دوموند ديال لي زانفورماسيون سميتو الله يحفظك خويا محمد المرابط. كان طلب كبير ديال لانفورماسيون ديال الماتيريال ديال لي تكنيك ديال الشرح ديال الناس بغاو يفهموا، كانوا زعما افار ديال لي زانفورماسيون. كان فيهم الدراري اللي كنعرفوا دابا الحمد لله راه وصلوا لواحد النيفو تبارك الله زعما مخير. من خلال هاد سميتو هاد ليشونج هذا كنت تعارفت مع زكريا كريم، مع اله الزواق، اللي حتى هما تبارك الله زعما رياس كبار وساهموا بزاف سميتو باش ينشروا هاد السبينينغ اللي كنعرفوا اليوم. كان طلب تالمون كتير كنا كنديروا زعما دي زاسيز، كنا كنجتمعوا هذا باش الدراري كيعطيو لي كيسيون ديالهم وداكشي باش كيفهموا كومون شنو هي الثقافه ديال السبينينغ. سي فري كو في الاول كانت القضيه صعيبه كانوا شي مع تبارك الله الحمد لله كاينين الرياس كبار في المغرب. وباش كتشرح لواحد السيد اللي كان كيصيد بالقصبه بلديه وبالجراره وبالسبيب الترقيعه اكسيتيرا ولا كان كيدير كما كنقولوا لو تيرم ديال ليبوك كيقول لك التكراك ستادير سبينينغ بالبولدو بالقصبه ديال لونسيدات. شرح لي بان ديك القصبه ديال 2 متر 50 ولا 3 متر فيها 200 غرام ميم با بموليني صغيور وواحد الخيط داير بحال داك الخيط ديال الخياطه. سي بلو براتيك بان على داك الماتيريال ديالو ما دخلت حتى شي واحد للراس. سيتي تري ديفيسيل. ايوا بشويه وعباد الله كنا كنعطيهم باش يتيستيو باش يعرفوا. الناس بزاف كانوا ايتوني كانوا التساؤلات بزاف زعما دوزنا واحد الوقت ودرنا واحد المجهود كبير بزاف باش الناس زعما يستوعبوا دوك لي زانفورماسيون ويتقبلوهم سورتو ويباس من داك ليطا ديال هذا يدوزو ليطا ديال لا براتيك. ستادير يحيد من ديك القصبه ديال 5 متر اللي كتهرس الدار ويهز القصبه ديال السبينينغ خفيفه. هادشي بدا مع الدراري ديال الحومه عندي في الرباط في 90 91 ابوبري. بدينا كنصيدو بالسبينينغ بالبولدو اكسيتيرا. ودخلنا سميتو لي نوفيل تكنيك مع الدراري ديال الحومانيت. فاش مشيت للخارج هذا بديت كنجي سوفون للمغرب، كنت كنجيب لي لور مودرن لي كان. وهذا هادشي كان في 94 في النواحي ديال 94. غادي نحبسو هنا سميتو في القصه ديال السبينينغ. نجاوب على سميتو هي ديجا دي كيسيون اللي بداو كيطيحوا. ويا خويا عماد قصبه ديال 5 متر وصيات به شحال ديال لونسيدو كتسميتو كتدير بها السبينينغ. كتلوح بالبلون ديال 80 في الرمله، وكنا كنديروا الراكلو ولا الدويدات في الصناره كنجيبو. كنا كنضربوا الصول سميتو زعما كان الحوت تبارك الله.
خويا حسن واش البورتاي ديال لور سترايكر a aidé les gens à découvrir ouais. لو بورتاي لور سترايكر اسيدي. لو فوروم انت كيما عرفتيه عقلتي الا كنتي كتعقل، راه انت سولتيني فيه بزاف ديال الاسئله. زعما سيتي il reflétait l'image زعما اللي كنا بغينا نعطيو السبينينغ في المغرب، مودرنيزيو لا بيش في المغرب. غير هو سميتو جو بونس كو درنا واحد لو با كبير على الناس سميتو الناس ما زدنا اون اكسيليغي دان كو. كان خصنا نديرو فريمون لي شوز باغ ايتاب باش الواحد يفهم الفونكسيونمون ديال ان فوروم. وهذا صعيبه شويه. لو فوروم il existe encore hein. دونك من تماك من الفوروم دزنا اون باج فيسبوك سيتي ان بو بلو القضيه سهل. صلاح الدين يا خويا با كنعقل كان زوين في الحقيقه. كانوا دي زيشونج كان الدراري زعما تري تري انتريسي. كلشي كيسول كلشي وكنتبادلوا لي زانفورماسيون. هذا الحمد لله كان زعما داكشي غادي مزيان. ايوا البورتاي il existe toujours زعما وفيه لحد الان فيه دي زانفورماسيون مخيرين. زعما الناس اللي بغاو يبداو في السبينينغ وهذا يمشيو لذاك البورتاي راه يلي اكسيسيبل، يقدر يدخل ليه اي واحد فيه دي زانفورماسيون مخيرين. سي صلاح تبارك الله على الرئيس ديالنا اسامه ويلكم. نكملوا. دونك هادشي كامل كان هادشي دابا اللي كان واقع اللي واقع على الصعيد في المغرب كامل كان واقع عندنا غير في سميتو في الحومه ما بين الدراري صحابي. وفاش تعرفت داك درنا داك الفواياج داك لو فامو تريب مع ازريدو هذا والحاج وسي محمد البحار وهذا داكشي زعما انفجر. مشى داكشي مشى بعيد. وكل مره كنت كنجي بزاف في المغرب، كنجي 4 5 6 الخطرات للمغرب في العام زعما في الهدف باننا زعما نزيدوا داكشي لقدام لو بلو رابيدمون بوسيبل باش لا بيش في المغرب توصل داك النيفو اللي كاين في الانترناسيونال. دونك يا خويا عماد الحمد لله زعما الدراري تبارك الله راه غاديين مزيان زعما. كاين خص كاين انا كان واحد غير واحد غادي نرجع عليها من بعد. واحد لا بتيت غومارك راه درتها الحسن البارح في اللايف. هو حتى هو شار ليها غادي نعاودوا لها سميتو باش نحدد لك سميتو لا ريبونس ديال السؤال ديالك على النيفو اللي كاين في المغرب. ما كنقولش انا بالله عندي لا سيونس انفيز انا هو سميتو، ولكن غير ملاحظه. المهم وصلنا ل 94 95 كنا كنصيدو مع ولاد الحومه. كنا لا ديريكسيون ديريكت مير اللفت هذا لي لوغ تكنيك جداد هذا. وكان الحوت تبارك الله كان الدرعي انا جو مغابيل على دي بيش درناهم في مير اللفت. داكشي خيالي. كنعقل واحد الخطره هبطت لواحد المصيد بوحدي ركب عليا الدرعي. شنقول لك درت شي 18 درعي في 30 دو مينوت. عرفتي حتى كتافي طاحوا وحبست. ويزيتي كاليبري ما بين 2 كيلو et demi 3 كيلو. هاج عليا الدرعي. دونك دي بياس ديال 6 كيلو 7 كيلو tous les 2 3 jours كيطيحوا 2 3 زعما. كان داكشي تبارك الله. غديرنا بالبال عاوتاني يا عماد. سير اسيدي. سي عادل كيقول لك شي نصيحه للرياس اللي عاد بادين التقنيات ديال السبينينغ. اخويا النصائح كثار على اين نيفو بغيتي النصيحه. هو لو بلوز امبورطون سي زريدو تبارك الله عليك. هو الواحد خصو يحل دماغه مزيان ويلوبسيرف. الا كنتي غتصيد على الدرعي خصك افون الماتيريال افون سبينينغ افون كاع داكشي اللي كتعرف تقوم راسك. هذا خصك تفهم الدرعي كي فونكسيوني بعدا تفهمو مزيان باش انت تعرف شنو خصك دير ليه باش تشدو. اللي قال هذاك كونط اون كومبرون سون انمي ملي كنفهموا العدو ديالنا كنفهم العدو اونتر بارونتيز كنفهموا العدو ديالنا اون سي كومون بريباري لا غير. دونك اول حاجه لا زولوجي ديال الدرعي الواحد خصو يكون عارفها مزيان فهمتيني وفاهم وعارف المصايد ديال السيكتور ديالو.
سيتادير شويه ديال الواحد خصو فو اوبسيرفي او فو اوبسيرفي. انت قبل ما تصيد تي اوبسيرف، ملي كتصيد تي اوبسيرف، ومور الصياده تي اوبسيرف، باش الواحد يفهم كلشي مزيان وتعرف شنو هما لي زارم وشنو هما لي تكنيك اللي غتستعمل. سي تري تري امبورطون، لوبسيرفاسيون هي لا كلي ديال كلشي. السي حسن قال لي واحد القضيه مهمه، قال لك اسيدي يا دي زاني كان هذا سميتو شحال هذه كان الحوت كثير والماتيريال قليل. دابا كاين الماتيريال كثير والحوت قليل. الحوت اخويا افكتيفمون راه هذه ظاهره ماشي غير في المغرب، راه في العالم كامل الحوت قلال. ولكن خص واحد الحاجه خصو يفهمها، خصو يفهمها الصياد. خصو يتجدد، ما خصش ديما لي ميم لور، ما خصش ديما لي ميم تكنيك، ما خصش ديما لي ميم نفس المصايد. خص الواحد يسيركولي شويه. انا متيقن 100% 1000% كاع بان باقي ما يدار مزيان في المغرب. كاين شي مصايد اللي الواحد كاع ما غيفكر فيهم، كاين ما يدار. انا اكبر درعي شت لحد الان في المغرب تشد كيلعب في شي 12 كيلو ابوبري، وتشد في بلاصه زعما امبروبابل، تشد في المون ديال الرباط. الوغ كو المون ديال الرباط يا اون بريسيون دو بيش، ماشي حتى في المون الكبير، في المون الصغير اللي كاين اللي عاطي على لابلاج. دونك الواحد خصو ما يعكسش. كتبان لك شي حاجه ظنيتي بانك غدير فيها هذا، خص تزعم. هز الماتيريال ديالك، درس المصيد، كومباري، فهم، حاول تفهم هذا باش تعرف شنو الماتيريال اللي غتستعمل، باش ما تضيعش الوقت وتكون تري افيكاس. يا خويا زوير، سي زريدو جا، راه قلت لهم اول واحد. عبد اللطيف لا يعقل عليه، راه نعاودها لك دابا. عبد اللطيف مع كنت عيطت ليه قلت له واش كاين شي بلاك باس، قال لي موجود. السيمانه اللي موراها كنت عنده، وكان وصلت عنده مع 4 ونص الصباح. كان الحاج، كان النسيب ديالك ازريدو، كان سي محمد البحر. ومن تماك بدات القضيه، بدا الصداع بدا السبينين. السلام سي عبد الرحمن. اخويا اش غنقول لك، عماد قال لك اسيدي بلا الدرعي تقد تصيد عليه في 50 سنتيمتر. فعلا الدرعي، فو سكي فو سافوار في الصياده ديالو. انا اون توكا كي كيعجبني نصيد الدرعي، واللي فهمت فيه كاين جوج ديال الحوايج. كاين الدرعي مني كيتزاد حتى كيوصل لواحد لاطاي اللي هي واحد ابوبري واحد 2 كيلو et demi 3 كيلو حتى ل 3 كيلو et demi. كيكون سوفون كيكون في جروب، كيكونوا جروب زعما كيعيشوا اون جروب وكيصيدوا اون جروب، كياكلوا اون جروب. وإلا طحتي في هاد لاطاي هادي، سوا سيغ اي سيغتان غادي سميتو غادي تشد الثاني والثالث. غير الواحد خصو يكون خفيف. وكاين ملي كيفوت واحد 3 كيلو ونص، كيوصل ديك 4 كيلو، الدرعي كيولي سوليتير. دونك واحد الحاجه اللي خص يفهمها الواحد، لا فاصون باش كيعيش في لي بروميير زاني ديالو قبل ما يولي سوليتير. ولي تكنيك دو شاس ديالو كيكونوا مبدلين على لي تكنيك دو شاس ملي كيفوت ديك 3 كيلو ونص وكيولي سوليتير. كيكون تري اكتيف في الصغر ديالو، سيتير في لا بروميير بيريود ديال لا في ديالو. ملي كيكون اون جروب كيكون تري اكتيف، تري نيرفو. داكشي علاش داك الدرعي ديال 3 ونص ديال 4 كيكرفصك كبر من الغليظ. سيتير كيكون حراقيه وكيزعم على لي لور، ما كتكونش عنده ليكسبيريونس وفات، بحال الصياد تقريبا. دونك دوكو كتكون بلوس دو فاسيليتي باش تشد داك الدرعي ديال 3 ونص 4 كو داك اللي كيكون كبر من هاد لاطاي هادي. دونك لا فاصون ديال سميتو باش كيشاسي اون جروب هذا، بون عارفين راه سميتو فاش كيركب عليك، راه كيركب عليك فاش كيفوت ديك 4 ونص ملي كيولي سوليتير. اغلبيه الاوقات كيولي كيصيد بحال لي شاسور سو ماران. ستير كيقول لها لا، كيشد البلاصه ديالو، كيشد السيكتور ديالو وكيرسى، كي ايكونوميزي لينيرجي.
ما يتبعش اون بروا زعما شي فريسه الا ما كانش سور بانه غيضربها. سي بور سا كو ملي كتصيد بلي لور وبالماتيريال وبلي تكنيك وبلي زانيماسيون على الدرعي الصغير، سيدير 3 ونص ماكسيموم، سا نا غيان افوار ملي كتصيد على الدرعي الغليظ، ملي كتقلب على الدرعي الغليظ حتى التقلاب ديالو في المصايد ديالهم سا نا غيان افوار. الدرعي الغليظ يقد يضرب عليك في 50 60 سنتيمتر ديال الماء، راه يقد يكون حداك وانت ما شايفوش. دونك ستادير لا غوب ديالو بعدا كتبدل، كتشد اللون ديال البلاصه اللي كي ايفولوي فيها، وكيسمر، كيشد شي شق ولا شي حاجه وكيسمر، ولا شي مور شي حجره وكيرصع ما كيتحركش، il observe ce qui se passe autour de lui. سي عبد الله الزواق كيكون اون كوبل في لا بيريود ديال لا ريبرودكسيون فعلا، ولكن الاغلبيه ديال الوقت الدرعي كيكون سوليتير، في لا بيريود ديال لا ريبرودكسيون كيكون اون كوبل. مولاي هشام افيكتيفمون كي سميتو ما الدرعي عاوتاني سميتو واحد الحاجه، داك الدرعي اون جينيرال في سا فاسون دو ساليمونتي كتبدل، ولي بروا ديالو اللي كيفيزي كيتبدلوا على حسب لا سيزون فيت. سادير ملي كتقرب الشتا كيشوف بلا ديك لا بيريود ديال التوالد ديالو غادي تقرب، والماء غادي يبرد، غادي قربات الوقيته ديالو داكشي، كيولي يضرب على سميتو على لي بروا كبار باش يربي الشحمه، باش يكون عنده لينيرجي باش يمشي يغبر، باش حيت كيغبر هو فاش كيمشي يولد كيغبر، وفاش كيبرد عليه الماء كيمشي يشد الفوندو، حيت باش يلقى دي طومبيراتور زعما فيفابل، وإلا برد عليه الماء بزاف كيسد فمو ما كيبقاش ياكل كاع نهائيا. دونك سي بور سا كو هو في هذيك لا بيريود قبل ديك البروده د الماء وقبل داك التوالد كيعطي العلف مزيان، كياتاكي لي لوغ زعما الكبار، الواحد يزعم فهمتيني داك الاول ديال الشتاء بحال اكتوبر نوفمبر ديسمبر، زعم على لي لوغ الكبار ما كاينش يدخل فيهم. سي حمدي السلام عليكم. سي عبد الرحمن وهذيك الفراجه يا خويا ديال تيم زقيده، يا سلام. عقلتي كنا كنجبدو سميتو اللور واحد في السنانر ديالو يجر معاه لانشوبه صغيره، الا عقلتي. يا سلام، داكشي كيدوز ما كيتعاودش. سي حسن الماتيريال ديال السبينينغ اخويا كاين زعما انا نعطي واحد النصيحه، كاين الماتيريال ما غاليش، ما كاين زعما الماتيريال في المتناول، زعما راه الدراري تماك تبارك الله دابا راه يقدروا ينصحوك، يقدروا يوجهوك زعما في لي شوز اللي تاخذ واللي ما تاخذش. لو بلوز انتيليجون الواحد باش اللي ما خصوش يدير الغلط اللي ما خصوش يدار بالنسبه للناس اللي كيبداو سبينينغ، هو ماشي غير شري، ما تشريش اللور حتى تعرف علاش باغي تشريه، فهمتيني. غادي يقول لك اودي هذا اللور راه الدراري تماك تبارك الله عندهم لي ماغازان، كاين الدراري اللي كيصيدوا، كاين الدراري زعما الصياده هذا رياس كبار يقدروا ينصحوك ويوجهوك في دي لور زعما اللي في المتناول، دي موليني دي تريس هذه في المتناول، باش زعما تقد تبدا. ابخي نتايا خصك تطور كما قلت في الاول، خص بزاف ديال الملاحظه باش الواحد يفهم ليسونس ديال السبينينغ شنو هو، سي كوا كومون سا فونكسيون. خصك تلاحظ هذا وتفهم هذاك الدرعي علاش ضرب لك على داك اللور في ديك الوقيته، بداك الضوء اللي كاين، بديك لا لوميير، بداك اللون د الماء اكسيتيرا، وكتبقى دير تدخر واحد المعلومات في كل خرجه كدير، سميتو كتفهم حاجه وكتدخل المعلومات، وبهكاك كتولي كتقلب على دي لوغ، وكتولي كتستعمل دي لوغ بريسي كي كوريسبوند زعما اللي كيجيو مقادين مع المصايد اللي كتصيد فيهم، ومع لي كونديسيون اللي كتصيد فيهم. خويا حسن نكذب عليك في بارابور النبايره، انا تعجبني فراجه ديال النبايره على فراجه ديال الدرعي. هذه النبايره سيادتها يا اخي عندها واحد لا فورس، وسورتو لا طحتي فشي وحده غليظه يا سلام. كنا كنصيدوا على النبايره في العايم في سميتو في هذا في الفار ديال الرباط، في ديك الحجره ديال الفار ديال الرباط بالليل، عرفتي راه داكشي خيالي زعما. النبايره الي تري الي بلو كوستو بروبورسيونيلمون بارلون، زعما في لا ميم طاي كو الدرعي، الي بلو كوستو كو الدرعي. غير هي النبايره المشكل ديالها
ما كتوصلش لدي تاي انورم. انا النبيره الكبيره اللي شت وصلت 3 كيلو با بلوس. غنشوفوا واش حتى واحد ما يقولوا ما جاوبناش. سي عماد، انا كان واحد القضيه بغيت نشير لها زعما، كما قلت لك في المغرب ما كايناش واحد الدراسه زعما سيونتيفيك على الدرعي باش نفهموه كي فونكسيوني. نقد نعطيك بحال دابا سميتو، غادي تلقى معطيات بحال دابا اللي جاي من الخبره ديال الدراري في الميدان. سا سي سور، سي با اندينيابل، مهمه بزاف. واني سي امبورطون تكون واحد الدراسه على الدرعي باسكو ما يمكنلكش تبازا على داكشي اللي كاين في لوروب، فهمتيني؟ لو ميليو فين كيعيش الدرعي في لوروب الي تري ديفيرون على الميليو اللي كيعيش فيه سميتو. واخا سي لو ميم بواسون، واخا هادي سي ديفيرون على لو ميليو اللي كيعيش فيه سميتو الدرعي في المغرب. غيان كو بور لا تمبيراتور ديال الماء كاين واحد لا ديفيرونس ديجا. المصايد، لي كورون، بزاف ديال لي شوز، حتى من هذا لي بروا اللي كياتاكيهم الدرعي بحال دابا في لوروب. سي با اون فا دير ماشي التغذيه ديالهم مختلفه شويه على سميتو على التغذيه في المغرب. دونك ما يمكنناش نتبازاو على شنو الدراسات اللي كاينين في لوروب. سي نقدروا ناخذوا دي باز، ولكن احسن حاجه باش يفهم الواحد كيفاش لي سيزون هادي كاين المعطيات ديال الدراري اللي كاين في الميدان، وخاص فريمون شي دراسه تكون ابروفوندي على هاد لا فاريتي ديال الحوت. الوغ حسن، النبيره اللي ركبت عليك بلي لوغ، النبيره كتبغي لي لوغ شويه ديسكري وفي دي بتيت تاي. الدرعي غادي يدخل لك في سميتو في فلور كبير، الوغ كو النبيره لا. النبيره كتبغي حتى لي ما كتبغيش دوك لي لوغ مستورين بحال الدرعي، فهمتيني؟ النبيره هي النبيره كما كنا كنقولوا حنا، كيعز على البلينغ بلينغ، كيعجبها داكشي اللي كيبري، داكشي صغير، داكشي مسموم، دوك لي بتي لوغ سوبل صغيورين، هذا زعما كتموت عليها. سي وادي بيسكادور كيسولني على لي ميلور بريفيري. اخويا واحد القضيه كيقولوا لها كاع الصياده لي لور بريفيري هما اللي كيشدوا الحوت. دونك كاينين بزاف، كاين واحد لا بانوبلي ديال لي لور. انا عندي في القمه ديالهم كاين وكما الدراري اللي كيعرفوني من شحال هادي انا عزيز عليا بزاف لي لور دور، ما عنديش مع لي لور سوبل بزاف. القمه ديالهم كاين الفلاش مينو. الفلاش مينو علاش؟ الفلاش مينو فاش بدا السبينينغ في المغرب كان دار بوم، كان الاغلبيه ديال الصيادة اللي تبلاو بالسبينينغ كانوا كيمشيو للفلاش مينو. علاش؟ فلاش مينو سي ان دي غار لور اللي عنده واحد لا كاركتيرستيك ما كايناش بزاف في لي لور اخرين. سي كيل سسبندينغ سي اون اكسيون ديال سميتو ديال لي لور اللي قليله. كتلقى بزاف ديال لي تروك ان بو تكنيك، بحال دابا كتلقى سلو فلوتينغ، سلو سينكينغ، كتلقى فلوتينغ سينكينغ. سسبندينغ قليل بزاف، والفلاش مينو il était suspending. ستادير شنو هي سسبندينغ؟ سي ملي كتلونسي اللور ديالك كتكون كتجمعو، كتحبس لانيماسيون ديالك، كيبقى اللور واقف بين الماء والماء، البلاصه اللي كان كيعوم فيها كيبقى واقف فيها، ما كيغرق ما كيطلع. وهاد لا كاركتيرستيك هذا بالضبط، هاد الكاركتير ديال كاركتيرستيك ديال هاد سسبندينغ مخيره بزاف اللي سميتو الدرعي الغليظ ملي كيكون داير ان سويفي، فهمتيني؟ سيتادير كيكون بزاف سميتو بحال دابا الدرعي بعد الخطرات. هاد الغليظ كنهضر ديما على الدرعي الغليظ فوق 4 للفوق، هذاك اللي كيكون سامر كيتبع اللور ويل لوبسيرف اللور. كتحبس انت لانيماسيون، بعد المرات الا طلع اللور الفوق ولا هود كيضرب دوميتور، داك الدرعي كيزيد في حالته، فهمتيني؟ داك لاكسيون ديال السسبندي كتبقى واقفه وغير كتعاود ديماري كيعطيه. سي اون انيماسيون، زعما سي اون اكسيون ديال اللور اللي كتزعم الدرعي كيموت على ديك لانيماسيون. ابري كاين دوطخ تكنيك، دوطخ انيماسيون ديفيرونت اكسيون ديال لي لور لي سولون المصياد، سولون لا بيريود، سولون هذا، سولون فين كتصيد اكسيتيرا كتبدل. ولكن
le Flash Mino, pour moi, on dirait numéro un. Ou sachant que le Flash Mino, quand créé, je crois que plus de 30 ans qu'il existe, le Flash Mino, ou باقي لحد الآن efficace. Donc, في الثاني, on dirait duo tarif DC9. Donc, il y a plusieurs tailles de duo tarif, ou plusieurs actions. Il y a DC9, il y a صغر منه. 9 ça veut dire 90 mm, 9 cm. Il y a 12 ou il y a l'articulé. انا كنصح بداك الديو تيريف بوليت دي سي 9 صغير خطير. لاناج ديالو لي تري شالو زعما كيعوم تحت لا بيليكول د الماء قليل ما كيوغلش بزاف. اتونسيون باغ كونطخ il est sinking زعما الا حبستي لانيماسيون ديالك كيهود. مي سي ان لور تري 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 افيكاس. كاين عاوتاني لو ايما 125 اف، راه الدراري غادي يعرفوه باش ضربت اكبر درعي ديالي لي الي اوتو واحد 995 9 الكيلو ونص. و سبيسيال ديديكاس لهذا لا بروفوندور ديال الماء ضربته في 60 سنتيمتر ديال الماء. دونك لحت اللور في مصيد اللي ما كيبانياش، كنت مخبي مول الحجره ولحت زعما او بيف، نقول زعما الا ما شافنيش راه غادي يزعم. دونك فوالا، دونك هاد ثلاثه د لي لور الا كانوا عندك ديجا دو كوا فير. سبينينغ اخويا فوق الحجر انا كيعجبني بزاف، باسكو بيان سور كيكون الحجر كتكون الماكله والدرعي عزيز عليه الحجر. دونك كيجي ياكل داك الدود، كيجي ياكل داك العقريش، كيجي ياكل داك سميتو دوك البربره، داك الحوت كل واحد واش كيسميه، زعما عطا الله الكروفيت. هذا سبينينغ فوق الحجر احسن حاجه. السطوحه يا سلام. تبارك الله على سي سفيان. النبيره هي ابلغ سي حسن افكتيفمون. وي لا كيسيون بزاف. سياس هي قال لك المبتدئين، بيان سور نصيحه لا سيكوريتي. نابارون عبد الاله افكتيفمون. واحد سميتو واحد النصيحه للمبتدئين، فو فير تري تري اتونسيون خويا. لا سيكوريتي هي الاولى. ما تزعمش الدرعي الغليظ كيبغي تكحفير. راه ازريدو يقد يكونفيرمي هذا الشيء. اكبر كحفار شفتو على وجه البسيطه هو ازريدو عبد اللطيف. كيبغي تكحفير بزاف، كيبغي الزعامات، كيبغي يمشي للمصايد اللي صعاب كي سون اناكسيسيبل، وتماك فين كيكون الدرعي. ديما واحد النصيحه، ملي تكون غادي للمصيد، سورتو دوك المصايد بحال دابا اللي كيكونوا في ميرليف، خصك تهود لا فاليز اكسيتيرا. دوك المصايد اللي كيسون ديفيسيلمون اكسيسيبل، دوك اللي كتقرب لهم زعما من العلاوات. ديما ملي تقرب للمصيد تحنى وسير زعما تيغاتير. كون على يقين بان الدرعي كتقرب لاكوط بواحد، الا كنتي معلي كتقرب لاكوط بواحد 20 متر هكاك على حسب المصيد كيقشعك. الا شافك امبوسيبل يقيس عليك. الا قربتي وانت محني بشويه مخبي وهذا ولونسيتي، تا بوكو دو شونس بانه يضرب عليك. ما خصوش كيشوفك الدرعي، انت واخا ما تشوفوش هو شافك وسميتو كيشوفك من دو تري تري لوان، عنده لا فيو ديالو خياليه. السلام عليكم سي محمد. عبد الاله الزواق. انا ريحت داك راه قتال هذاك. سي صالح واخويا راه خدمه، نكذب عليك. الا بغيتي سميتو زعما كتقلب، راه انت عارف هادشي هذا. الا بغيتي تقلب على، انا هذيك هي الصيده اللي كتعجبني، زعما تكحفر على الدرعي باش تلقى المصايد ديالو. عبد الاله الزواق الهاوند 125 اف اخويا. هي افكتيفمون انا كيعجبني فيه الاس لو سينكينغ. ملي كدير ليه اون انيماسيون سميتو ايما الدراري، ايما هاوند 125 اس واعر. نابارون حتى هو الاس سينكينغ. الانيماسيون ديال لي لور سينكينغ زوينه بزاف.
سورتو بالتويتش. علاش؟ حيت كتيميتي بزاف واحد لو بواسون اللي كيموت. دونك ملي كتمشي لشي مصيد بحال دابا كتلونسي وتبقى تجيب اللور ديالك، تجيب واحد 3 4 دورات وتضرب لاكان هكا سوس لاكان باش هو كيديزاكس هذاك الحوت، وحبس ورصه، خليه يهود واحد شويه وضرب عاوتاني وجيب عاوتاني انسي دو سويت. ديك لاكسيون فاش كتحبس ما كتبقاش تانيمي وكيبقى يهود داك اللور بشويه. الا كان الدرعي كي اوبسيرفي داكشي كتبان ليه حوته كتموت. ايفيكتيمون كتبان ليه حوته كتموت. كيقول هاد لو هو ما كيقولش حوته ولا هادي خصنا نحيدوها من راسنا هذا. كيقول هاد المخلوق هذا اللي غادي في الماء، هاد لاكسيون اللي كيدير كيفركل وكيحبس وكيبدا يغرق، راك الي اون تران دو موغير. سيتادير الجهد ديالي اللي غادي نديبونسي باش نمشي ناتاكيه وناسيغي بانني غناكلو غيكون قليل وكيزعم عليه. حكيم العلوي لا فيو ديال الدرعي 90 دوغري. الوغ سكي فو سافوار كو الحوت اللي عنده لي فورم فوزلي بحال الدرعي عنده دو نيفو ديال لا فيو. عنده لا فيو قدامه، ستادير كيشوف ب 30 دوغري بالعينين بجوج، كيشوف 30 دوغري في لاكس ديال 30 دوغري كوم سا، وكيشوف بواحد 60 دوغري بالعين اليمنيه و 60 دوغري بالعين اليسريه. سيتادير لو سول اكس اللي كيشوف فيه بالعينين بجوج هو القدام ديالو ان اكس ديال 30 دوغري. الدراري سي حسن كيطلبنا على سميتو نهضروا شويه على ليكسبيريونس ديال لا كارونغ. شلا ما يتعاود على لا كارونغ. شنقول لك بور موا كاين دو بواسون اللي زعما في لابيش او غرو بلي لور سي لي روا. زعما فوقهم ما كاينش. عندك لو طون بما سميتو زعما انواع الطون. داك لو طون جون، لو طون ا ايلرون، لو طون ا غران زيو، لو طون روج، لو طون دون شيان. لي فاريتي ديال لو طون السياده ديالهم خطيره. وعندك بيان سور لا كارونغ يا اخي شنقول لك. pour moi c'est le poisson زعما اللي كيعطيك لا فيسي كوم دي حنا في الجارغون ديالنا. زعما خصك تكون psychologiquement tu peux pas être préparé une attaque ديال une grosse كارونغ. واخا تكون فاهم وموجد ومرقع وداير وشاري l'attaque ديال لا كارونغ elle est exceptionnelle. c'est ou l'attaque ديالها والكومبا ديالها بوحديه. Ça n'a rien à voir مع الطون. لو طون سي assez linéaire فهمتيني. كيخدمك في سي ان بيلاجي كيخدمك في لو فون كيهرب الفوندو. لا كارونغ لا، لا كارونغ ديما في بري د الكوراي و elle sait qu'elle est en danger ملي كتخرج من حدا الكوراي. دونك هي لوبجيكتيف ديالها هي تمشي تضرب داك اللور اللي كيدير كيبوبي فوق راسها، تشدو وترجع لو بلو رابيدمون بوسيبل. دونك انت خصك في ديك لو بلو رابيدمون بوسيبل كتخرج الجهد ديالها كامل، خصك تستوبيها. هنا فين كاين هنا فين كاين المشكل. انا سي حسن انا غنرجع لك لا كارونغ باش نعطيك دي يوسف. التيك هاوس يا اخي سي بور موا نيفو زعما لي لور لي صحاح بزاف هما التيك هاوس ا تو لي نيفو. ستادير البلاستيك ديالهم، لا فابريكاسيون ديالهم، الصباغه ديالهم سي تري ريزيستون زعما كوم لور. كاين بزاف ديال لي لور افيكتيفمون تكنيك. هذا لا سول شوز اللي كنغوبروش انا للتيك هاوس انا كنكونساكريهم زعما لا بيش اللي قبل لا سيزون ديفير. سيتادير لا بلوبار ديال لي لور تيك هاوس كيكون عندهم واحد لا طاي اسي كونسيكونت، عندهم ديك لا بارتيكولاريتي ديك لا فورم ديالهم شويه بومبي من الظهر كتبين زعما سي اون غروس بوشي راه زعما بياسه غليظه ما اللي سيليكتيف ما غيضربش عليك اي درعي على داك اللور. دونك الا كنتي بحال دابا غتصيد قبل الشتاء فاش كيكون الدرعي كيربي الشحمه وكيضرب لي هذا كيضرب دوك لي بخوا كبار، تيك لاوس سي تري كونسيي. ولا كنتي كتصيد بحال دابا في دي زوندغوا اكسيدونتي لي اللور ديالك كل شويه كيضرب مع الحجر كتخاف على الصباغه ديال لي لور ولا شي حاجه، تيك لاوس سي تري كونسيي.
كنتي غادي تمشي ليكزوتيك وبغيتي تصيد بحال دابا فتمشي شي با موا دي كوان بحال كوستاريكا بحال دي كوان اللي فيهم الحوت غليظ غير من لو بور تيكل هاوس زعما فيهم سي تري سوليد عندهم لا بلوبار ديال لي لور ديالهم عندهم لارماتور انتغرال سكو جابيل باش نشرح للناس شنو هي لارماتور انتغرال سيتادير داك الحديد اللي كيكون خارج من اللور ولاصقين فيه السنار كيكون حديده وحده من الراس ودايزه من الكرش ودايره اللور كتكون كلها مسوديه سيتادير في نيفو ريزيستونس عندك ما تجر هذا داب مع الحوت غليظ ما كاينش المشكل اما كاين دي لور بحال دابا لي فلاش مينو بحال لي لور لي ديو لي كي سون كونساكري للدرعي لا بلوبار ديالهم ما كتكونش فيهم لارماتور انتغرال الا صيدتي بهم في الحوت غليظ في ليكزوتيك ولا شي حاجه تقد تفرقع اللور الا كانوا سميتو هذا تقد شي جرا وانت داير فران كبير ولا شي حاجه اما تعوج الفيسكا اما داك لارماتور اللي كتكون شاد فيها لانو بغيزي وسميتو هذا والفيسكا كتخرج كاريمون من البلاستيك. سي رشيد الوردي اللور النبيره ننصحك بلي لور سميتو لي لور بحال دابا اللي كيكون فيهم داك البغي في لي لور سوبل لي لور سوبل صغار صغيورين فريمون ما تفوتش واحد 8 9 سنتيم ليديال دير سميتو يكون فيهم داك البغيون داك الستراس اللي كيبري خدامين مزيان لي لور دور صغار اللي كيكونوا بريون بزاف كولور ساردين كولور مولي تا هما خدامين مزيان الابيض كاين دي لور اللي كيكون فيهم داك الابيض فوسفوريسون كيشعل الضو بالليل تا هما مخيرين واني ديما لا طاي صغيره كتزعم عليها النبيره وعلاش باش مزيانه لا طاي صغيره الا لحتي وكان الفرق ديال النبيره ما كتهربش الاخرين كتزعم عليها النبيره وما كتخايلش دونك تري تري امبورطون. خويا المصايد ديال تماره ما كنعرفهمش بزاف ولكن سميتو زعما الكوشطه ديال الرباط كلها باقي فيها ما يدار الصخيرات كاين ما يدار واخا ما بقاش داكشي كما كان السطح الخضر لا كتعرفو راه ما بعيدش بزاف على سميتو على تماره زعما كاين سطح خضر سميتو في الماريات الكبار مخير ملي كيطلع الماء سميتو فوق داك السطح كيعمر مزيان فوق داك السطح الدرعي غير مشتت كنت كنصيدو انا تماك في ديال 3 ونص كنت غير سميتو في 50 سنتيمتر ديال الماء كنت كنصيدو بالمابس لا كويير ديال سميتو ديال لا تربيت بها باش كنت كنصيد. سي جواد صلحي البروبليم اللي عندي انا مع لي لوغ سوبل هو الصيده ديالهم كتقنطني سادير ملي ما كنحسش في يدي بديك لا فيبراسيون ديال لو لوغ وملي كندير لانيماسيون كنحس به il nage كوم انا بغيتو كتقنطني اما ديك لاكسيون ديال لوح جيب ودونديني ولا طلق وهذا ويهود هذا ما عندكش 36000 انيماسيون بارابور لي لوغ سوبل على كومباريزون مع زعما بالمناسبه مقارنه مع لي لوغ دور. هذه فكره مزيانه سي عبد الاله خصنا نديرو شي سميتو شي سيونس سبيسيال على لا بيش في الباطو لو جيغينغ سلو جيغينغ سميتو البوبينغ ونهضروا على كاع هادشي اللي خاص شويه بالاكزوتيك وسميتو الحوت الغليظ. سي علي غفر كما قلت لكم لو فلاش مينو اس بي ولا اس دبليو راه طونسون راه كاينين بزاف كاين ميم دي فلاش مينو اللي دي كولور اللي كاينين في لودوس كيصلحوا مزيان سميتو لهذا البحر دونك يتبدلوا لهم السنامر بيان سور ونستعملوهم في سميتو كاين عاوتاني لو ديو تيريف دي سي 9 واعر
وعندك لو نافارون 125 اس. بيان سور سي دي لور عندهم دي زاكسيون تري تكنيك، خص الواحد يكون زعما فاهم علاش شاريهم ولاش وفين باغي يستعملهم اكزاكتومون. سي بلال لي باغ في لا ميديتيراني صيدت شحال هادي في لا ميديتيراني، كنت ساكن في طنجة على ليبوك. لي لور في لا ميديتيراني كيبغيو بزاف لي لور دو سيرفاس باسكو لي كونديسيون ils sont assez favorables زعما باش تصيد لي كونديسيون في لا ميديتيراني كيكون بزاف المام. تقدر تصيد بزاف باللور دو سيرفاس و واللور ديال السيرفاس راه فتاك، ولي لور خصك ديما لي طاي صغار. بحال دابا الفلاش مينوت تقدر تصايب بلا طاي لا طاي 9 90 سنتيمتر كاينه، سا اكزيست فيها 9 سنتيمتر. خصك تهبط بحال في لا بويسونس ديال كاع الكومبو اللي عندك، خصك تنقص باسكو الصياده في لا ميديتيراني بحال كتصيد بلوز او موان في هذا على لا تربيت. اون فا غروسير ونقول هذه القضيه هكا. كنديرو بحال دابا انا كنصيد بحال دابا في لا تريس في لاتلانتيك كنصيد ب 30 ليفر، كندير ترقيعه ديال 30 ليفر، هادشي في لي كونديسيون زعما اكستريم ملي كيكون البحر محرك مزيان وهذا سميتو 30 ليفر. كندير لي زانو بريزي اون كونسيكونس، كندير لي لور دي تاي 11 12 13 14 دي كان زعما بويسونت. واني فاش كتصيد في لا ميديتيراني كتنقص من هذاك الشيء كامل، تهبط ل 20 ليفر في لا تريس، تهبط 16 ليفر في اليورو كاربون، دير دي تاي صغار ديال لي لور وان شاء الله سميتو تو فوار لا ديفيرونس. مرحبا خويا الياس. يوسف واخا فيك العفريت روتردام. يا خويا لي كيسيون بزاف مهدي بي لو لور ديال لي لور ايما خويا كاينين بزاف اللي سميتو. انا كنصح بالنابارون واخا هو شويه تكنيك. نابارون نابارون اس 125 اس ديال ايما. سي علي غفر لي لور ميغا باس. الوغ لي لور ميغا باس استعمل جو كخوا كو حنا اللي كنا ليبوك جبنا لي لور ميغا باس لكاع سميتو دخلناهم المغرب، الدراري ما كانش كاع كيعرفوا الميغا باس. لي لور ميغا باس كيفو سافوار ملي كتدخل في ديك لا كاتيجوري ديال لور ديال بحال دابا ديو ميغا باس، كتدخل لهذا تيكل هاوس اكسيتيرا. بيان سور راه سي دي لور كي كوت تري شير، ولكن خص الواحد يفهم واحد القضيه. سي دي لور شير حيت سي دي لور تري تكنيك. الناس اللي كيديروا لا كونسيبسيون ديال دي لور سي با نابورت كي. عندك ميغا باس راه سي يوكي ايتو. يوكي ايتو راه فاش كتمشي تهضر على لابيش في هذا في الجابون كي كمان زعما اون سوميتي في هذا الماتيريال وفي لي تكنيك وهادشي هذا. يوكي ايتو راه بحال قلتي عندهم ما شكون هو راه خيالي. الي تري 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 تكنيك. ملي كتشري ان لور ميغا باس ما كتشريهش او باغازار هكاك. ما خصش الواحد يطيح ديك هذا زوين تشري راسك هذا. خصك تفهم علاش شاريه. عندك بزاف ديال لي لور كاين الملايير ديال الانواع ديال لي لور، ولكن الواحد يتادابتا للبلايص اللي كيصيد فيهم. انت كتصيد في سميتو في اغلبيه ديال الوقت باغ اكزومبل في السطوحه كتصيد ولا كتصيد بحال دابا في هاد لا سيزون هادي كيعجبك تصيد في الشتاء دونك كتادابتي لي لور اللي كتشري داكشي فين كتصيد نتايا. ستادير غتصيد قبل الشتاء كتشري لي لور ديال 13 14 سنتيمتر، داكشي الصغير ديال 10 وهذا ما سي با لا بين. كتصيد بحال دابا في سميتو بالليل شري دي لور فوسفوريسون. كتصيد سميتو في المقليل شري دي لور سسبندينغ ولا فلوتينغ ولا سميتو لي لا ناج ديالهم شالو، ستادير لي بافيت صغار ولا با بافيت ولا لي لور دو سيرفاس. يعني الواحد ما خصوش غير يشري لي لور، ولكن عاوتاني كتوصل لواحد النيفو ديال لا تكنيسيتي وكتولي من دوك الصياده اللي كيمشيو
ماشي كتصيد في المصيد ديالك، كتمشي كتقلب على مصايد زعما باش تكتشف مصايد اخرين، وكتمشي تصيد في لانكوني زعما شي حوايج اللي ما كتصيد في مصايد اللي ما كتعرفهمش. خصك بيان سور تكون عندك واحد لا بانوبلي ديال لي لور وديال الماتيريال اللي تقد زعما تناسب اي حاله تحتي فيها، فهمتيني. دونك الضوء قليل، الضوء كثير، الشتاء، الضبابه، هادشي كامل عوامل كيدخلوا بزاف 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 في الطريقه باش كتصيد وفي الماتيريال اللي كتستعمل، ستادير الالوان ديال لي لور، لي طاي ديالهم، لي ناج ديالهم، لي زانيماسيون، سي تري تري امبورطون. الواحد ديما يوبسيرفي، اوبسيرفي، شوف انت صياد وكتدور وجهك اغوش يا دغوات وتشوف لو لارج شنو واقع، تشوف البحر واش عايش واش ما عايش، واش كاين دي شاس، واش كتهز شي حاجه دي فوا بور دي شي حاجه كتبان لك خفيفه كتعطيك ان انديس. نرجع لواحد لانيكدوت. راه عبد اللطيف ازريدو يقد يتفكرها. كنت صيدت لي بروميير سورتي اللي درت مع عبد اللطيف ازريدو في هذيك المجال اللي كنت جيت عنده اول مره تلاقيت انا وياه. كنا درنا واحد الرحله زعما هائله، زعما مشينا للودوس، مشينا للميرلاف، عاوتاني طلعنا صيدنا عندهم في سميتو في اسفي. وتحيه للناس د اسفي، تبارك الله عندكم مصايد يا سلام. وكنا مشينا ما عقلتش على المصيد غيفكرونا فيه الدراري، فين كاين الفار ديك لا بوانت، كاين واحد الحجره تماك كتمنع ملي كيعمر البحر كتسد. وكنا دخلنا انا وسميتو عبد اللطيف والحاج والبحر وهذا، وبداو الدراري كيسلخوا تبارك الله سميتو داك الدرعي ديال جوج ونص، ما كان غير الله يعطيك صحيحتك. وانا كنت نسيت لاكان ديالي، ما كنتش صياد معاهم، كنت عطيتهم لي لور ديالي هذا صيادين بهم، والحمد لله جاب الله التيسير هذا. كنت كنتفرج الا فان، انا كنت كنشميتو هما صيادين وانا كنشوف شنو واقع في البحر، وكتبان ليا واحد حوته صغيره كتنقص في واحد البلاصه محصوره ما بين جوج حجرات، كتنقز وتعاود تنقز مره ما شاف حتى شي واحد. فاش سالينا الدراري بدات كتمنع الحجره، شديت لاكان ديال ما عقلتش واش ديال سي محمد البحر ولا ديال الحاج، قلت لها راه ليا ديك لاكان غنجرب غير واحد الحاجه، ولحت داك اللور اكزاكتومون فين كان كيتهز داك الحوت الصغير. طاح اللور، حركته ويزند عليه اكبر درعي ضرب عليا في حياتي لحد الان. ما مالوغوزمون ما كانش عندي الماتيريال ديالي. كانوا الدراري صيادين بالماتيريال ديال لودوس، وكان ديك لاكان ديال لودوس كان جو كخوا سيتي مولين ابو غارسيا. هو يمشي داكشي بقى غادي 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 خرج له لارج ومشى لواحد الحجره كتبان غير لا بوينت ديالها، ودار على ديك الحجره. امبوسيبل ستوبي، امبوسيبل ستوبي. ودرعي هذاك زعما في البلاصه فين كان كيشاسي درعي، الى لو سول باش كيشاسي هكاك لاصق في الحجر. ايوا سيدي، كانت اكبر ضربه ديال الدرعي ضرب عليا في حياتي هي هذيك في اسفي. باش نقول لكم بلا لوبسيرفاسيون مهمه بزاف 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 هذيك. علاش؟ حيت بانت لي واحد الحوته تزات، واحد لو بتي بواسون فوراج تهز في ديك البلاصه، باغ كيوريوزيتي لحت تماك وجاب الله التيسير. خويا امين ايوب غادي كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ تبارك الله اخويا، راك تما، راه شتت التصاورات ديالك، اللهم بارك. عماد لا تخين اخويا، راه كاين واحد لا تكنيك ديال لا تخين اللي تقد توصل لك لو لوغ الفين ما بغيتي. جو كخوا كتسمى، الا ما مشاوليش لي تام، كتسمى الدورينغر، ستادير كيديروا واحد لابول، كتمشي لابلون ديال الباطو، كتلقى اللور وكتهبط لتحت، وفيها في الخيط ديالها كتشد، كدير اللور، وهي كتهود لك اللور لتحت، كتهودو زعما حتى كيبقى غادي مع القاع، واخا تمشي لدي بروفوندور كبار. شوفوا شويه ديال مصيد عين المشى. تعقل ازريدو على ديك التصيده ديال لا بوينت اخويا، تبارك الله. زعما اكبر درعي مشى ليا في حياتي هو هذاك، زعما خيالي. الدراري واحد القضيه، اللي زعما بغى يتعلم ويطلق يديه ويولي كحفار كيف ما ازريدو هذا، هادو هما زعما لي كونديسيون الا كتقلب على الدرعي الغليظ. بيان سور كنهضر على الدراري اللي كيصيدوا دو بور، راه ولا بدا واحد ليفور فيزيك. بيان سور ديما مع لا سيكوريتي، تكون عندك الماتيريال اديكوا، ما يغامرش الواحد بحياته.
يمشي سميتو الحاجه اللي ما اللي شاف فيها الخطر يبعد منها. ما عندنا ما نديرو بداكشي، الواحد ما يغامرش بحياته على ود الدرعي. ولكن لا ريغل مالوغوزمون هي هذه، الدرعي الغليظ كيكون سامر في البلايص اللي ديفيسيل داكسي، ما كيبغيش قوه البشر، قوه التحراك، قوه هذا سميتو صباط صحيح اللي عندهم الدراري اللي عندهم لي مويان. الجيلي مهم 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 بزاف، واخا بزاف الناس كيظنوا بانه غير اكسسوار. الجيلي قد بو تو سوفي لا في، زعما الا كنتي مخلوي وكتمشي لشي مصايد صعاب وهذا يقد يعتق لك حياتك. Yo-Yo X Layer اخويا سي ان لوغ très très efficace. Il a été classé meilleur leurre au monde الدرعي plusieurs années de suite. Donc très très efficace. الناس اللي غادي يصبروا على ديك لانيماسيون ديالو. انا سميتو انا ما كتعجبنيش لانيماسيون ديال لي لوغ سوبل باسكو كنقنط دغيا. دونك انا خصني نتحرك، نمشي نجي نكحفر، نطلع فوق هاد الحجره، نهبط، نقلب على الدرعي في الحفاري، نجرب هذيك زعمو تكونوا كتساراو في الكوشطه ولا شي حاجه ما خاسر والو. كتقول واش زعما يكون هنا الدرعي هنا، ما تسالش كاع هاد السؤال. لونسي tu t'en fous لونسي وغادي يكون عندك لا ريبونس. كاين ما كاينش، واخا تكون غادي وتلونسي فيها غير لونسي وحده، غير تحيد داك لا كيوريوزيتي ديالك. وبعد الخطرات كيكونوا دي سوربريز واعرين. انا كنعرف الدراري اللي ما كانوش كاع ما كيعرفوش كاع سبينينغ. على ليبوك كانوا كيقول لي واش شنو انا لور اللي خدام هذا، صيفطنا شي لور مزيان هذه، وكنصيفط لهم لور ومشاو غير يجربوه في الكوشطه في لابلاج، وغير يجربوا ولونسا وجاب الله درعي غليظ. زعما كاين بحال هاد لي زيكسبيرونس هادو، زعما الواحد ما يعقلش. يبان لك ظنيتي بان شي حاجه تماك، ولا غير تسائلتي تقول واش يقد يكون، لونسي ما خاسرين والو. خويا مراد العزيز، سي نبيل مرحبا. خويا الفلاي فيشينغ لا ما عمرني جربته، و زعما غيان نيت امبوسيبل. الواحد يقد يجربو. المشكله حنا عندنا في المغرب بلاد الريح، فهمتيني، سي ديفيسيل. تقد تجربو في لا ميديتيراني. جو بونس في هذا كنظن بان في الشمال في لا ميديتيراني كيجيو دوك لا بيريود ديال الصيف، وهذا تقد تصيد مونافي على بتيتر با الدرعي، ولكن جو بونس كي دي زيسبيس بحال ديك الخطايفه كنقولوا حنا خطايفه، ودوك لي بتي سباغيدي هذا يقدروا يضربوا لك على الفلاي فيشينغ. زعما جو بونس كو الشمال اللي بلوز ابروبري الصيد ديال الفلاي فيشينغ حيت قليل فيه الريح. لاكسيون دي كان بور غادي نمشيو من الاول. واش عرفتي راه كنا بدينا في موضوع ومشينا لموضوع اخر. موجدين الدراري لا ليست ديال سميتو. الوغ غادي نهضر على الماتيريال من الاول للاخر. هاد لي شوز هادو راه هضروا فيهم الدراري قبل مني، زعما على الموليني لاكان اكسيتيرا. هذا سي امين السنتي راه عطى بعض التوضيحات، زعما تبارك الله عليه، راه عطانا توضيحات وزادنا زعما معلومات مزيانه. غادي نعاود نذكر وغنمشي ليسونسيال. الموليني المخير للصيده ديال الدرعي بالنسبه لشيمانو سي لا تاي 4000. زعما 4000 كتلقى الفران مزيان، كتلقى هذا لا كونتونونس ديال الخيط مزيانه. ابخي بيان سور الواحد خصو يدير بزاف اتونسيون الغاسيو لاش كيصلاح. الغاسيو سيدي كاين بزاف الناس على حسب اش غادي تصيد، باش غادي تصيد، وكي غادي تصيد. دونك كاملين كنقولوا اجي نكسيري باللور هذا سميتو، واحد الساعه كتلقى راسك انكونسيمون بلا ما تفكر رجعتي للريتم ديالك العادي. كيكون عندنا واحد الريتم، واخا كنبغيو نصيدو بالزربه ولا بشويه كنرجعوا لذاك الريتم فورسيمون. الا كنتي انت باغي تصيد بالزربه خذ اموليني اللي سميتو الغاسيو ديالو كبير. بالنسبه للتوغال القضيه ديال نجمع بالزربه باش ما نوغلش، هذا ليكواسيون لي سامبل. تا با بيزون زعما باش يكون عندك واحد الغاسيو كبير للموليني باش تجمع بالزربه باش ما توغلش. وقف القصبه ديالك، وقف يديك. الفلاش مينو يناج ابوبري من 80 سنتيمتر ديال 80 سنتيمتر الفندق كيقد يهبط على حتى ل 1.20. علاش كيديروا لكم هاد لا مارج؟ على حسب انت كيموقف يديك. هاد القضيه خص كلشي يفهمها. بزاف ديال لي لور كيكونوا في لي كاركتيرستيك ديالهم كيقول لك يناج دو تيل بروفوندور حتى لتيل بروفوندور، على حسب لاكان فين واقفه. الفلاش مينو تقد تهبطوا ل 1 متر 1 متر 20
الا هبطتي يديك الراس القصبه لتحت وزيرتي اللور مزيان كيهبط لابافيت ديالو كتشد في الماء كيهبط مزيان. وإلا بغيتي تصيد في بلاد حاضره باش تيفيتي التوغال وداكشي كتوقف يديك وتبقى تجمع وكيطلع اوتوماتيكمون كيطلع لابافيت ديالو كتعطيه لا ناج ولكن ما كتشدش في الماء بزاف باش تهود. دونك الموليني كما قلت لكم طاي 4000 شيمانو بالنسبه للدايوا ليكيفالون ديال طاي 4000 ماشي هي 4000 طاي 4000 في دايوا الي بلو غروس كو طاي 4000 في شيمانو ليكيفالون هي 3005. دونك هاد القضيه مهمه بزاف. نقدروا نمشيو حتى ل 4000 ولكن واحد الحاجه تري امبورطونط خص يكون عنده واحد ليكيليبر ما بين لو بوا ديال لاكان و لو بوا ديال الموليني. ملي كدير الموليني خص في البلاصه فين كتقبط يديك يكون ان بوا مور ستادير ملي كتحط جوج صباع هكا كتبقى القصبه اون اكيليبر. علاش؟ مع الوقت كتولي شاد بحال ما شاد والو فات. الكومبو موليني كان كيتاكيليبرا بوحدو كيعطي ان بوا نول ما كتقلقش على يديك. اما الا كانت بحال دابا القصبه كتميل للقدام انت ديما كتبقى داير في الصياده ديالك كدير واحد ليفور باش تبقى مقاده دوكو يديك كتعيا في واحد الوقت ساعتين 3 سوايع الصياده كتعيا لك يديك. بالنسبه لي كان خص واحد الناس يفهموا واحد القضيه. كاين اون غروس ديفيرونس ما بين لاكسيون لاكسيون د لاكان وما بين لا بويسونس د لاكان. كاين لاكسيون هي لاكان كي كتخدم في سميتو في لا بيش ديالها ملي كتكون مع الحوت كيفاش كتخدم لاكان اكسيون دو بوينت اكسيون بروغريسيف اكسيون كل واحد سميتو وكي كيسمي هادشي كاين كيقول لك اكسيون رابيد. كاع هادشي سي دي فورم داكسيون دي كاركتيرستيك ديال لي كان باش كتعرف لاكان كومون يسو كومبورت. اون اكسيون رابيد ملي كتسمعش اون كان رابيد سا دير بلا لاكان عصبه واقفه واخا كتكون رقيقه هذه اللي كتكون واقفه ما كاينش ديك التلويه ولا سي كان زعما فاست كيقولها الامريكان بزاف اكسيون فاست. كاين كيما شار ليها سميتو امين السنتيل تبارك الله عليك لي زاكسيون بارابوليك حتى هما. واني انا في المغرب كنصح بزاف كيما قال سي امين لي كان دو 2 متر 70 حتى ل 3 متر. الوغ علاش فو فير اتونسيون زعما فين كتصيد عاوتاني بعد الخطرات كتتوتروف مع في اون كان ديال 3 متر ولا ديال 3 متر 20 الدراري بزاف كيعجبهم يصيدوا ب 3 متر 20 ولا هذا كتهبط لشي مصيد كتكون لا فاليز كتكون الحجره موراك كي غادي دير كتلقى اون غوس ديفيكولتي باش تلونسي بديك لاكان طويله بزاف طرد كتخبط الحجر اللور مشات لاكان. نشوفوا شي الدراري كيسولوا بزاف الاسئله باش نجاوب كلشي سي تري ديفيسيل. نساليو القضيه ديال لي كان. انا في المغرب كنصح دي كان في هاد لاطاي هادي وانا كتعجبني لي زاكسيون دو بوينت ولا لي زاكسيون فاست سي غير الراس اللي كيخدم فهمتيني ولا علاش انا كان زعما كنصح بهاد لي زاكسيون هادو حيت حنا في المصايد عندنا في المغرب كنسخر بزاف الحجر بزاف دونك الدرعي الغليظ ملي كيكون ملي كتشدو كيكون حافظ البلاد كيعرف فين غيمشي فين يمشي يتخبى فين غيمشي باش يدي لك الخيط ديال كي هذا كيكون حافظ الحجر كي داير الغيران اكسيتيرا. دونك انت خص تو دو سويت فاش يضرب عليك ملي كتشوفو شاد الراس لشي حجره ولا شي حاجه خصك توقف يديك وتعطي الفران بيان سور اون اديكواسيون مع لا بيسونس ديال الخيط باش ما تطرطقش تعطيه شويه د الفران فتشد فيه شويه د الفران باش ما يمشيلكش. ملي كتوقف يديك وكانت عندك لاكان سميتو مول راه هو كيجراه هو كيقوسها وكيلغاني واحد 30 ولا 40 ولا 50 سنتيمتر وكتبقى هذيك 40 سنتيمتر كتلعب يقد تكون باقي ليه غير داكشي باش يوصل لديك الحجره. اما لا كان فاست كانت لاكسيون غير دو بوينت الا زيرتي فيه يعيا ما يجبد لا كان ما كتعطيهش غير كتبومبيه اون فيت كتعييه كيدير هاوي وطردو زعما لا كان كتكون شاده في راسها دونك ما كتعطيش لا ديستونس. زكريا كريم احسن كان اخويا ديال لو باغ. الوغ انا كنامن بواحد القضيه انا كيعجبني لو ماتيريال جابوني هادي كلشي جو بونس الدراري اللي كيعرفوني عارفه كيعجبني ناسيي لي كان زعما
qui sont très techniques, c'est-à-dire les كان اللي زعما انا ماشي من بيان سور كل لي مويان ديالو ماشي من اللي غادي نشد بحال دابا لاكان ديال لاكارت باش غادي نصيد درعي ولا غادي نشد لاكان ديال لونسي صغيره باش غنصيد درعي غنمشي بحال دابا غنشري اون كان ديال اون مارك كي سبيسياليزي في الصياده ديال الدرعي اللي صاوبوا ديك لاكان لديك الصياده اكسبري دونك كتكون واحد وصل واحد ما دارتش غير هكاك تقرا اتوديات لي ماتيريو لي كومبوزيت لي ناب ديال الكربون لو بريساج الكربون لي ماتيريو باش نصاوب الكربون اكسيتيرا لي زانو اكسيتيرا كانوا بزاف كيكونوا بزاف ديال المعلومات دونك كانوا كاينين لي مارك زوين كاين تايلوال كاين ابيا كاع هادشي جربته ولكن مره فهاد مره كطيح في ديكان اللي كتلقى فيهم واحد لاكسيون اللي ما عمرك شتيها في حياتك اللي ما غتلقاهاش في ديكان اخرين قلال بزاف دوكو انا اللي كان اللي عندي انايا سي ديكان اللي زعما اللي فيهم دي زاكسيون اللي ما غاديش تلقى ايور منهم عندي 3 كان ديال الدرعي وتقريبا يسون لا ميم تقريبا يسون لا ميم بويسونس كاينه لا لوكي كرافت او اس جي 2 elle n'existe plus sur le marché, elle se fabrique plus, ما بقاتش. عندي لا دايوا موريتان AGS زعما من لي كان لي بلو سوبل اللي شفت في حياتي وعندها اون اكسيون فاست ملي كتشد لا كان كتقول امبوسيبل هذه كيدرعي ديال 4 ولا ديال 5 ولا ديال 6 hyper puissante خفيفه لواحد الدرجه خياليه ورقيقه. Elle a une résonance magnifique. C'est-à-dire سميتو لا غيدور ديالها معبوره بالغرام ماشي عصبه ماشي نوي عندها واحد لاكسيون اكسبسيونيل وهي حتى هي سو فابريك بلو ما بقاتش كتصاوب كاع نهائيا. وعندي لا ماجور كرافت ان 1 حتى هي لي ماتيريو باش مصاوبه بدي نانو فيبر كيعطي واحد لاكسيون اكسبسيونيل. سكي دوماج انا كنقول سي كو il est difficile باش تلقى لي كان ديال الدرعي في لي طاي اللي كنبغيو حنايا في المغرب ويكونوا ان سول بران كتكون فيهم لاكسيون واعره واني ما كاينينش دونك توجور كنطيحوا في ديك جوج طراف هذه كتكون شويه لاكسيون تقويصه شويه كتكون معربده مي ملي كتطلع في لاكام ديال لي كان كتمشي في لي كان تكنيك كطيح في دي كان زعما اكسبسيونيل. ابيا زعما الدراري اللي عندهم لي مويان سي مارك اللي صيت بلي كان ديالها با مال جربت بزاف ديال لي موديل سي كان زعما بالنسبه للي كان ديال الدرعي ديالها سي كان عندهم واحد لا بويسونس خياليه وسي كان اللي مزيانه واخا كتانفيستي فيها وهي غاليه شويه كما كيقولوا صرا كتسامح لك دوك الاخطاء ديال المبتدئين حيت صحيحه مزيان زعما الخدمه ديال الكربون ديالها اللي فات بانها ديفيسيل باش انا ترتقها ولا شي حاجه بيان سور الا بغيتي ترتقها ولكن زعما اون اكسيون دو بيش سي تري ديفيسيل باش ترتقها. دونك فوالا ابيا هضرنا على لي كان هضرنا على لاكسيون ديال لي كان نهضروا على لا بويسونس هو الكراماج اللي كيكون عندك في لي كان. دونك ديما الواحد يدير في راسو بلا الكراماج اللي كيكون في لي كان باش كتعطيك واحد الاشاره سي با دي تروك اكزاكت دونك كتعطيك واحد الاشاره الا كانت عندك بحال دابا ان كان اللي كتمشي من 15 حتى 50 غرام راه ال سون تري رار قلال لي كان اللي افيكتيفمون غتقد تلونسي لك مزيان 15 غرام فهمتيني ولا غتلونسي لك 50 غرام وانت مرتاح قلال. واحد الحاجه اخرى عاوتاني ملي كتشوف بحال دابا ان كان اللي انديكي 15 50 غرام وانت كدير بها 80 غرام وكتلونسي عادي راه سي با ان كان دو كاليتي سا دير محطوطه فيها لا بويسونس غير هكاك او هازار. دونك يفو فيغ اتونسيون لهاد الحوايج هادو باش سميتو انا كنعطيكم غير لي بروميي سين كاين دي سين عاوتاني تكنيك شويه سميتو هذا اللي باش تعزل الماتيريال ديالك كنعطيكم غير لي بروميي سين. ملي كتشوف لاكان كدير بها 80 ولا 90 غرام كطوعها وما كاين حتى شي مشكل الوغ كو لاكان في لا بويسونس اللي مكتوبه فيها غير 50 غرام يا ان بروبليم و فيس فيرسا ملي كدير بحال دابا سميتو 40 ولا 45 غرام وكتبدا تلوى كامله لاكان وما قاداش على ديك 40 غرام يا ان بروبليم. دونك ديما ملي كتشوف واحد الاشاره بحال دابا ديال 15 50 غرام كيكون عندك سكون ابل هذا ان غراماج دو فورم ستادير
الكراماج اللي زعما كونسيي بانك تصيد به، راه ماشي هو 15 وماشي هو 50، كيكون وسط الوسط. كيكون بحال دابا كيقول لك لا بيسونس لا كان هي 15 50 غرام، واني كت زعما الماتش بيان كتلونسي مزيان لي لوغ ديال 25 حتى ل 30. فهمتيني؟ دونك هاد الاشارات مهمين بزاف. يا خو سميتو انا كنجاوب على جو بونس. السي الحسن دايل، انا سميتو تبارك الله، راه الحمد لله دابا راه الماتيريال كاين في المغرب موجود. بيان سور سميتو عندك الدراري راه قدو زعما انا ما عارفش اكزاكتومون شنو كاين. انا اللي كان اللي خليتهم دخلوا الاخرين للسوق، كاينه ساكورا، كاينه ماجور كرافت، كاين تنغيو. هذا واخا انا عندي انا في بيرسونيل على هاد لي مارك هادو اللي كاينين في المغرب، ما كنقولش بلا راه خايبين، وما كنقولش سي لو توب، ولكن الواحد يدير يشوازي لي شوز افيك انتيليجونس. غير سميتو كيما قلت لكم، كاين دي نكملوا في القضيه ديال الماتيريال. هضرنا على المونيني، هضرنا على لاكان، نهضروا على لاطريس. وبيان سور غيجيو الاسئله ديال 8 بغان 12 بغان 700 الف بغان هادي. داكشي المغرب الا صيدتي ب 8 بغان راه لارجومون سوفيزون. 8 بغان سيدي، لا ديفيرونس ما بين 4 بغان، كاين 4 بغان هو باش بحال دابا اللي كيصايب الباور برو خصو يفهم بانها سي دو 4 بغان، سي دو لا دينيما. لا فيبر ديالها سي دو لا دينيما، سي دو لا تريس امريكان. دونك باش نعطيكم فرق، ديما كتلقى لانديكاسيون ديال لا بويسونس ديال سميتو ديال لا تريس امريكانيه كيعطيوها لك بالال بي. كاع لي تريس امريكان كيعطيو بالال بي. لو بي او في لي تريس جابونيز بحال اي جي كا هذا فاريفاس اكسيتيرا، كاين بزاف ديال لي مارك كيعطيو لانديكاسيون بالبي او. علاش؟ حيت سيدي il est difficile باش تقول هاد لا تريس ديال 30 ليفر elle résiste à 30 ليفر. ما كتلقاش ديك 30 ليفر ديما مضبوطه، كتعطيك اون مارج. البي او كتعطيك اون مارج، وكتعطيك واحد لانديكاسيون ما بين الغلظ ولا بويسونس ديال لا تريس. هادو سي دي تروك تكنيك، هادشي باش كيتميزو لي جابوني، ستادير كيديتايو لي شوز وكيعطيوك لي زانفورماسيون تكنيك، ستادير الليفل ديالهم راه النيفو ديالهم راه مشاو بعيد. En tout cas, la tresse américaine, elle est pas mauvaise. مزيانه. انا كتعجبني نصيد بلا تريس امريكان ملي كنمشي ليكزوتيك، باسكو بحال اللي كتقارن واحد شنقول لك، واحد الكات لادا ديال روسيا مع شي بورش كاين. لا ديفيرونس ما بين لا تريس امريكانيه ولا تريس جابونيز. دونك ملي كتمشي وديني بحال دابا تصيد على الطون ولا تصيد على هادي، سي تري بيان دير لا تريس امريكان، عندك لو بوا باش تلونسي، ما عندكش المشكل ديال لا تريس غليظه ما غتخرجش بزاف. هادي سير على التوف لاين ولا سير على الباور برو هادي مزيانين. لا تريس جابونيز الي بوكو بلو تكنيك، كتصلح للفينيس، كتصلح لي بيش فين، الدرعي، البلاك باس، لي تروك فريمون فان. بلاتي نشوف الدراري راه ما كاين غير القرطاس خدام هنايا. الله يحفظك اخويا عادل. الا تعقل على داك الفواياج، زعما داز فواياج واعر، كنا وسميتو سي لوكازيون عاوتاني باش نشكر السي عبد الاله الزواق. كنا اورغانيزينا لواحد الناس تري تري زانفلويون، زعما عندهم واحد اللغه ديال دي بيشور بروفيسيونيل، ماشي كنقولوا بداك المفهوم ديال بروفيسيونيل زعما كيصيد بزاف، واني سي دي بيشور خدمتهم هذيك، زعما سي دي غران تيستور دو ماتيريال، سي صحفيين كيكتبوا في لي ماغازين وهذا. وكانت لوكازيون تحيه لهنري غيلبي اللي صحفي كبير بزاف، ان دي بلو غون سبيسياليست ديال الدرعي في العالم.
كتب بزاف ديال المقالات، دار دي زيميسيون في الانجليز اكسيتيرا. كان جا هو واحد ستة ديال صحابو للمغرب، كنت اورغانيزيت لهم واحد الفواياج باش يكتشفوا المغرب ويهضروا على المغرب. وكان عبد الاله الزواق الله يخلف عليه كان عاونني في هاد المهمه هذه. كنا ديناهم تسالينا بهم مزيان، مشينا بهم للناحيه ديال الصويره، سيدي نعم ماشي سيدي فني، مشينا الاسفي، اكتشفوا معنا الناحيه ديال الاسفي. وكنا كنوريهم الماتيريال اللي كنا كنصيدو حنا بها ليبوك، وهما مازال ما وصلوش للانجليز، فهمتيني. ما عارفين واش كنا الايغريك جيسو اللي كيصيد بها دابا كلشي موجوده في المغرب، ديك الخضره الرقيقه اللي عندها الديامتر رقيق هذا، البي او لاين. كنا وريناها لهم، يلا خرجت ما عمرهم شافوها. الوغ كو هادو كيوصلوهم الماتيريال من لي ديستريبيوتور في الجابون باش يتيستيو اكسيتيرا. دونك سيتي ان انيكدوت على القضيه ديال الماتيريال. وبزاف زكريا كريم راه كان مره كيصيفط ليا دي ميساج ديال دي جابوني كاريمون اللي كنوريهم دي لوغ حنا اللي كانوا عندنا، هما ما كيشوفوهم بحال شافوا ما عندهمش، ما وصلهمش، ما ساقلهمش الخبار اكسيتيرا. دونك هذه بين قوسين. الوغ عماد الصين جيت لفتيني درتي لنا البلباله صح. اخويا سميتو واحد عماد هضرتي لي على الدرعي في الواد. افكتيفمون انا كنعقل على اول واحد شفتو ضرب درعي في الواد، كنعقل واتونسيون بالفلاي فيشينغ في واد ماسه قبل ما يديروا دوك لي طرافو ديال القنطره الجديده اكسيتيرا. كنا كنمشيو لواد ماسه نصيدو، وكانت ديك ملي كتكون غادي لتيزنيت كتبان لك ديك بحال واحد السد، كدوز على واد ماسه وكيبان لك على اليسار ديالك بحال واحد السد شاد الماء، وكيبان لك دوك لي غوزو وداكشي. وليبوك قبل ما يبداو لي طرافو كانت واحد القلته ملي كيفات داك الواد على داك السد كتعمر واحد القلته لتحت. وتماك كنعقل على الحاج نهار كنت قلت ليه راه بحال البرد الا كان هذا الوادي اللي كونيكتي للبحر راه يضرب عليك الدرعي. ومشى كيجرب سميتو بهذا بالفلاي فيشينغ جو كخوا، وكان ضرب واحد الدرعي تماك. هذه سينا انكدوت عاوتاني. السي حسن لي نو نكملوا في الماتيريال، سمحوا لي كما مشيت عاوتاني في الاسئله ديال الدراري. نكملوا في الماتيريال. دونك لا تريس لوي بران، تريس جابونيز جو لا كونساي. عندكم ايغريك جي كا، كاينه الفاريفاس، كاين دي تريس عند فاريفاس و ايغريك جي كا كي سون في سبيسيالمون للدرعي. زعما واحد لا بويسونس، واحد البويسونس خياليه، واحد لا فلويديتي خياليه، واحد زعما داكشي ابداع. دونك انا كنصح بهاد لي تريس هادو، واخا افيكتيفمون كيكونوا غاليين. الواحد يشري اون بوبين ديال، الا شريتي اون بوبين ديال 300 متر راه ماشي ندوزها لك العام، راه فايته ليه. سا سيغ ا ريان الواحد يشري 300 متر ديال لا تريس ويديرها في الموليني، سا سيغ ستريكتومون ريان. كتقسم لا تريس على جوج 150 متر، كتعمر الموليني ديالك بالسبيب، وكدير 150 متر ديال لا تريس كتصيد بها مزيان. ما عمرك تقدر تخرج اكثر من 70 متر واخا طير بلي لور، فهمتيني. ابار درت شي بلون ولا شي حاجه اي اونكور، الا خرجتي 70 متر باللور ديالك ديال لا تريس راك انت هو سميتو. اون توكا 150 متر ديال لا تريس، لو فون ديال الموليني فيه السبيب، ولا كدير ان سكوتش ولا شي حاجه، كتلونسي تصيد حتى كتعيا. واحد لا بيريود ملي كتشوف اللون ديال لا تريس بدا كيمشي كتقلبها، كتشد ديك 150 متر وكدير ديك لا بارتي اللي فيها اللون اللي كيمشي كديرها كونيكتي مع السبيب، ولا بارتي اللي كانت لداخل مكونيكتي مع السبيب كتخرجها على برا. ها انت صيدتي دو سيزون ب 150 متر، وباقي لك 150 متر اخرى، دو سيزون اخرى. سا فو دير كاين بوبين ديال 300 متر تقدر بها عام حتى العام ونص الا كنتي فنان. دونك هذه القضيه هذه مهمه بزاف. الفلوروكربون، الوغ غادي نشرح واحد القضيه على الفلوروكربون مهمه بزاف. فو فيغ اون ديفيرونس ما بين جوج الانواع ديال الخيط اللي كنديروا بهم سميتو البادليني. عندك الفلوروكربون، والدراري اللي كانوا بداو معنا سبينغ هذا غادي يعرفوا علاش كنهضر. وكاين الشوك ليدر. دونك سي ان ديفيرونس، هادو سي بجوج هاد الانواع ديال السبيب كيتستعملوا باش يداروا لي بادليني. دونك لا ديفيرونس شنو هي؟ الفلوروكربون سي ان فيل عنده واحد الخاصيه ديالو
بوحدهم مصاوب سبيسيالمون باش يكون في التحت ديال سميتو هو لا كونيكسيون ما بين لا تريس و لو لور. علاش؟ حيت هذيك لا بارتي ديال واحد لو متر اللي كتكون ما بين لو لور و لا تريس هي اللي كتحكم مع الحجار مع بوزروك هذا. دونك داك الفلوروكربون il est fait exprès résistant زعما كيصبر على داك الاحتكاك لابغازيون. دونك لا بويسونس باش الواحد ما يخلطش، حيت كاين الدراري بزاف كيسميتو كيقول لك علاش ما نديرش انا الخيط فلوروكربون في سميتو هذا ونلونسي به. لا، فلوروكربون il est rigide. علاش؟ ما كيتجبدش، ماشي بحال السبيب الاخر. ها الاولى الكاركتيرستيك الاولى. الثانيه il est presque invisible ولا invisible في الماء. علاش؟ لو طو دو ريفراكسيون ديال لا لوميير في الفلوروكربون il est égal لو طو دو ريفراكسيون ديال لا لوميير في الماء. الحاجه في لا فيزيك هذا الحاجه الا بغيتي تبان لك خص ينعكس فيها الضوء. دونك لو طو دو ريفراكسيون ديال سميتو ديال لا لوميير في الفلوروكربون اكزاكتومون لا ميم في الماء. دونك سيتادير ملي كديرو في الماء كيغبر، ما كيبقاش يبان. الحوت ملي كيقرب الدرعي، ملي كيقرب للولور ما كيشوفش ديك الترقيع، ما كتبانليش. ها لا دوزيام كاركتيرستيك مهمه بزاف. الثالثه il est résistant à l'abrasion. Il y a des fluorocarbones. راه الدراري بحال عبد الاله الزواق، عبد الله بن الضاويه وزكريا كريم غيعرفوا علاش كنهضر. il y a des fluorocarbones اللي تقدر تشدو وتحك به دي بواط ديال البلاستيك هذا تقطعهم كاريمون. هو لا كاركتير ديالو ما كيسخنش، خيط ما كيسخنش، واخا كيتحك ما كيسخنش. دونك ما كيديفورماش، هي الاولى. وكيريزيستي واخا يتحك مع الحجار هذا كيصبر كيريزيستي لذاك الاحتكاك. دونك سي بور سا كو انا كنعرف الدراري بزاف دابا ما كيصيدوش سبينينغ بيلوطا وسميتو، كيصيدوا بزاف على دوراد، كيستعملوا بزاف الفلوروكربون في دي ديامتر غلاظ. دونك كي اسيغيو لو كو وكي سميتو سيغوار حتى هي ماركه واعره يوسف. افيكتيفمون سي اون لين واعره بزاف. كيصيدوا به علاش؟ حيت سميتو كيصيدوا على الزريقه وسط بوزروب ويل ريزيست سا. نرجعوا للشوك ليدر. دونك نكملوا بعدا الفلوروكربون انا كنستعملو في لي ديامتر رقاق، في لي بيش فين كنستعملو بزاف، في الدرعي، في البلاك باس، في كنوصلوا ل 30 40 الي ماكسيموم نديرو ل 35 40 ليفر ديال لا بويسونس. الشوك ليدر كنديرو 40 ال بي de la puissance للفوق. شنو لا كاركتيرستيك ديال الشوك ليدر؟ الشوك ليدر il est pas invisible في الماء، il est presque invisible في الماء، كيبان ولكن قليل. علاش؟ حيت حيدوا لي هاد لا كاركتيرستيك هادي باش يعطيوه شويه ديال ليلاستيسيتي، حيت دايرين اون اوتر ماتيير زايده فيه. الشوك ليدر il est plus élastique, beaucoup plus élastique que le fluorocarbone. Donc